أبعخ لتصقرنا نخي نقاقل تصقرنا لخنوح فرفور تلينا لفرفور نخط فعلنا كابسورو للنقاقلنا تخوين لا لخي خدي قبرنا خاوج أفرو لكراتم تخوين لا لا تقوي بلالنا تفلتارو أبعخ بالطعامي بزحت محمد الله تفلتار حواتي معري أبعخ أنا دارقا حد عمت منامن الخوانية مكيريو تصقري كابسورو يخدن نيرو مالتي سحتنا بلا كمشو تقولكم الصغار بفتم تسوابيرني يفلتي جن سحتنا بلا يخدن نسل النبرة مكيريو بالطعم حارفيو بعلي تطقيميو بزح لتقوم السبلة علي مالتيو سلام تيرسعون سلام حواتي كميل لخنا لي كميل لخم لي يو مزحتي خنقا دك انستي كان ناي صقر تكتاتله خميل لخنا لي ناي صقر دارغا بزح سريح لكن ايفلتي بتاع بيزنس للخون حصانات سلاللواني عاوز لسرحلو جزا سرح لكن ايفلتي مالتيو خميل لخنا لي كمي كانهم لي حدش تسخنكم سبسكرايب ناغوركم ቤተሰብ ይኩኑ አሰራራሓ ናይ አብሽ ወይ ከዓ አባኸ ከርእየክን እየ ማለት ይሕዋቴ ማሕሬ መጀመርያ እንታይ ከንቲ ገብራ አባኸ ሕፅብ ተብልኡ ኣብ ዝኾነ ኣቕሓ ጌርክን ከም ዝኾነ ሕፅብ ተብልኡ ስራሕ ብጣዕሚ ቢዝና ኮንኩ ብዙሕ ናይ ፀጉሪ ልኽሰርሕ ቅብኣት ምናምን እናሰራሕኩ ልኸርእየክን ካሜራ ሒዘ ምናምን ብጣዕሚ ስለለዶንጊ ለትዩ بخوم سلال تقمني ينبي لبعلي يسرح يلتقومو جن كاميرا حيس كغرص منام طعم سلال دونجي كاس انا تلا سلال اللوانيه مالتينا اسرارحو قليليو من الخبد يولي كم زتري ان اللخن ابعخ حاصيبه لاب عسرا غيريو خمزي لا سرح هو النور مالتي ابع عسرا غيركن نشتي فرز زلبله طحن تبلو بدن بلايكون كنت تدقوقوسي نشتي فرز زلاله طحن تبلو مالتيو شعو مستحان كنو قبعات تقبرالو همزا لقبركو انا قبعات مسقبركنالو حواتي معاري قبعات غيركن صموق تبلو مالتيو عب جرق غيركن صموق تبلو عب جرقي تدليخنا من طفيا تقبو عينت قبعات كنت عينت قبعاتينا تيركن خون عينت قبعات تقبيخن كنقنو ينخئل دو تبلعني تخلاخن دحريو خمزي صمو قبيلكن لا بقحاخن لا بتقبو لا مقبيخن لا بدخنو أقحاخن تقرؤمو تقمطو مالتيو شعوتها خن تقبرا حواتي معري تقبي ناس كن نخئل دو ويسكتينا نحطوات بلاني خن انا منم ما يولاني بلكن لو منم ما يولاني تقابيخا تقنس خئلخا تقبو امو انا هزي غيرولني اخو 3 معلتي 4 معلتي حدر من عينت ጨና يولي كنغركن ጨنو اندو بطعم حريف እዩ تدلي خن لقرنفود حويسكن تسرحو اتخلاص حتي لالا ازي لسرحخو اب علبه مقنيه سريحيو طعم مقنيه هذه تبلاولكيه سريح لكن بي مقنيه سريحيو نشتو نسو يقبر حنت معلتمو دحري إلولو كالي عينت قبعات يقبر قبعات استيو يسل الصنح خويا نا قبر كل يراخون قبعات بدنبي استيو نيويو مسج غيريو ساعت حيزيو تمالي يزا فيديو غريطيا انا قبعات نيويو نا قبر كيري اخوني لو ما حنتي غيرلو سرحي سرح صنيحي مالتي قططر نيرو فاتحه قبعات غيرلو انا سلام حساب 3 معلتي 4 معلتي صنيحه هز خمزي غنغن نبيله دحر 4 معلتي لطقمو تلين خالي عينت كجبريه تلي بليكا چغر يولي نسوعلو واستخا قبر ربيله مسج غيره كحصويه مالتي برخاتي دحر ليكن كع بانانا طحنكن افوكادو طحنكن تجبرالو كم زلو معلت هذه أبعخ قبعات للون دحر تطقمكن دحر 3 معلتي افوكادو خن ويكا بانانا طحن بيلكن تجبرالو بتلي بانانا نصغرخا بطعم مغبي لك خم مغبي خويني لغلغلو بطعم يلانو حلكا ولا افوكادو تطقما يخن حريف يلو خن لكن صغرخن اندو انا قدمي 5 ورحي صغري قريصيه نيريه تستوسات خونكن الكن لهو صغري قرص خلهو
ብዙحات حواتي تايلناني وازن تصغر ختقرصين لخي باغير نهلم كلاين زن تصغر ختقرصين لخي اي ملاسي كدنقص يلالاني ብዙሓት ኣሕዋተይ ልክናኒ ኸን ማለት እዩ ግን በፍጹም ኣይድንግጽ ኢናተይ ደራብዓይ ጊዜኡ እዩ ዝቑረጽ ኣሎ ምናልባት ናኹሉ ሰብ ፀጉርስ ማዕረይ ክትብሎ ይትኽእል ናኹላትናስ ማዕረይ ኮነ ምናልባት ስለድንግጽ ፀጉሪ ክህሊ ይኽእል ናተይ ግን ምንም ነገር ኣይውለይ ይቆርጽ እየ እንደው ምቁራጽ ብጣዕሚ እዩ ሓሪፍ ለምንታይ ትምሳና ለባጽሕ ፀጉርናይ ቀደም ይኸድ ሓሪፍ ከዓነ እቲ ዳሕርዋይ ከኣይሸውየልና ማለት እዩ ስለዚህ ምሳይ ለባጽሕ ስለልኾነ ፀጉሪ ካብ ቀደም ስለልኾነ ይቆርጾ ይነውሕ ምንም ኣይብሊ እንደው ብጣዕሚ ይሸውዩ ትርኢ ለኸን ተቆሪጹ ነይሩ ቅድሚ 5 ወርሒ ተስታውሳይ ኸን ኣሎ ቪድዮ ልጽዓንክዎ ዩቲዩብ ላ لرأخنا ذو فيديو تستوصي خن قدم 5 ወርሒ هذه 6 ወርሒ قريونو እንደገና መሊስ ቆርጸየ ተመሊስ ኻይሸውይ ማለት ስለዚህ هذا بعخسي ساكت يخن تخونا ምናምን ክትብላ ትኸላ خن أنا ግን لخونه لرأخو يمكر مو በቃ ብጣዕሚ يحرف لخونلي هذه ጻዕዳ ሽኩርቲ በተለይ ፀጉር ኸን ድሕሪት ለሰብሰበ ክትኾኑ ጻዕዳ ሽኩርቲ ንሽተን ቅርንፉድ ግብረቢልክን ጻዕዳ ሽኩርቲ مسكوات كيركن صوم قبلكن توقطعمو مسكوات كبربلكن صومكن دحر تطقمكن نقدميتكن تسبسبكن يطقمكن يمالتي دك عبيتي سلازم ممكار فتوا لخونه ነገር ممكار فتوا ብዙሕ ቫይታሚናት ለሓዘዩ እዚ ኣብዓኸ ብዙሕ ቫይታሚናት ለሓዘዩ ስለዚህ ፀጉርና ኸይነቃቀል ፀጉርና ኸይበጣጠስ ይሕግዘና እዩ ማለት ደቅ ዓበይት ዋይ ፀጉር ምክንኻን فتوا هذا أنا بتعمي دخيم اللخو سراح جن دخيم النيلة صغيلة كدكس يد اللي مالتي لمتى جون بيلا كم زي أجيرة عبر واحد لخون جون بيلا يتدك يسال صبحيتو بتعمي حارف لخون اللي فيديو لي كرت لكن كوعتنا سراح ومنامن لي كرت لكن كا أنا سلل اللواني أو زا أنا اللي سرحوا اللي جازة بتعمي سلل تقمني منامن مقرات سرح غيره سلل خون كده أرجع خلت عمتي قدم خلت عمت يسرح نيري بتلقى قامنا يتقري كوعاتات اللي صرحوا تهزكو قبل خلطو زعرب يسرحيه لو عليه كن كسرح خلوق تعمي له دونجيكا تقرص موبايل منامن كده زجاجو لعلي تخوني قلت تعبي له سريحه زنت أنا سلل اللواني دقنا لها سرح يقلبت إيبيل مالتي برخاتي سلازي ፀጉርኸን ምክንኻን ፍተዋ معرخ ندي طعام مخانله عزيان يا فيديو لا سمعنا مالتي አብሽ ለሚነቃቀል ፀጉርን ለማብዛት ፀጉርን ላይ ያለ ፎርፎር ለማጥፋት ፀጉር እንዳይሰባበር ለማድረግ እንደሚረዳ ታውቃላችሁ በቤታችሁ ውስጥ የሚገኝ ቀላል ነገር ስለሆነ እንዴት እንደሚዘጋጅ ልንገራችሁ አብሽ ለፀጉር እጅግ በጣም ጠቃሚ ሲሆን በውስጡ በጣም ብዙ ንጥረ ነገሮች አሉ ቫይታሚን ኤ ኬ አይረን ፕሮቲን የመሳሰሉት ነገሮች ማለት ነው ለዚህ ለፀጉር በጣም አሪፍ ነው አዘገጃጀቱን ልንገራችሁ የሚያስፈልጋችሁ የተወሰነ የሚበቃችሁን ያህል አብሽ አዘጋጁ ከዛ በኋላ ውሃ ጨምሩበት ቀላቅላችሁ ፀጉርን ተቀብቶ ከ10 እስከ 15 ደቂቃ ድረስ ማቆየት ከዛ በኋላ ፀጉርን መታጠብ በጣም ቀላል ማሐሪ ፀጉር መክነኻን ፍተዋ ትድቅሳት ለኸን ፍቱሐይ ተደቅሱ ፍቱሕ ከለ ፀጉርህን سؤالكن عيت دقسا كل ጊዜ لكن ፀጉርህን ተኸናኸና ጓልን ስቴቲ ፀጉራን ፅፍሪ ኢዳን ፅፍሪ እግራንስ ክትከናኸነ ኣለዋ ግድን ክትከናኸነ ኣለዋ ስለዚህ ብልተኻለና ስራሕ ወላ ቢዝ ተኾይንኻ ኣፍታልወዳኽና ተኽትደቅሳ ኣለለኽን ፀጉርህን ምክንኻን ክትሕፀባ ከለኽን በተለይ ብደረቁ ለይ ምሕፃብ ፀጉሪ ህዚ حزل تقرأ يمثلي بطعمي يشويني بطعمي مالتي نا تتخناخين كايسي لي نوح تقري اللي بطعمي النوح ندوق كنك انت راح يلدل تقري كنك ندحرها لي وما نيوم تقري نوح يجيب لك له تبزح لتوهاله توحد لتوهاله تعنجات لتوهاله ينوحيو تراح يلدل تريت مقبار بتليك تحطها خلخن ወይ ቅብኣትክን ወይ ለለክን ነገር ወይ አቮካዶ ምናምን ልኾነ እንድሕር ላይ ትጥቀሙ ፀጉር ኾነክና ይኸሊ ማለት እዩ ናይ ልማዓት ቪድዮታት መስል ነይራ ይቐኒየለይ ስለተኸታተልክናኒ ወዲ ኣለኹ ባይ